السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، ومرحبا بكم في فيديو جديد. تحياتي جميع الإخوان والأخوات من هذا الفيديو. شكرا لكم على المساندة، شكرا لكم على السيبورت، شكرا لكم على الكلمة الطيبة. في إطار كل ما يروج عبر وسائل التواصل الاجتماعي، هذه الحلقة اللي غتكون حلقة مميزة نتمنى أنكم تستمتعوا بها. وبالمناسبة إلا كنتي أول مرة كتشاهد القناة ما تبخلش على الاشتراك، وبيان سور يعجبك المحتوى ديرنا لايك، خلينا كومنتير، ونبداو على بركة الله. ودابا هاد الناس هادو انت تشوف خرجوا العقوبات على المقاس ديالهم وقادوا داكشي. ما غاديش نقول انا الضعف فينا في الاصل من الاول، من الديبار الضعف كان فينا، فهمتي، لان نبطحنا بلا قياس. والمهم دابا قدر الله وما شاء فعل، وهاد لاكوب كاع حنا عندنا ما نديرو بها نيت، واخا لعبات على النفسيه ديال 40 مليون مغربي. وكنعاود نشكر سي القجع المجهودات ديالو ليكيب ناسيونال، ما مساكن عليهم والو. راه هي هاد لاكوب اللي جايه دافريك الجايه ديال السيدات، يا اما ما تنظمش المغرب، يا اما خلوهم في داك الماضى ديال الجديده محمديه، فهمتيني، وسكنوا في اوطيلات ديال 100 درهم. ويا خويا رفيق، راه قالوا لنا انبطح ارضا وحنا انبطحنا ارضا، ما كاينش قرابه الاشكال. المهم دايز عواشر، راه كنقولها دائما مرارا وتكرارا في جميع الفيديوهات. نتمنى انكم تكونوا استفدتوا من هذا الشيء اللي وقع، لان الا ما كنتيش كتستافد من هذه الامور هذا ماشي مشكل، غيجي الوقيته اللي غتلقى راسك فهمتي القالب، ولكن فات الفوت. حنا كما قلنا ما بقيناش بغينا كاع التنظيم في المغرب. كاس افريقيا قلت لكم في مرارا بغينا نساو صافي، بغينا نساو شحال نيسا كاس افريقيا صافي. خلي بغاو ينظموا، بغاو يفعلوا، بغاو يتركوا، ما بقاوش نكونوا سباقين. ماشي باش نقولوا نثبتوا للعالم اننا عندنا، خليوها بعزه، حيت من بعد هاد النسخه هادي الا بغيتو تنظموا غدلوا راسكم اكثر من القياس. صافي خليها بعزه. يا خليتي العالم كله باسره كيعرف وكيعترف بالبنيه وكيعترف بكل شيء، بالتيرانات، كيعترف باللي زوطيل، كيعترف بالمغرب، وكيعترف انه تظلم في هاد لاكوب. صافي خليها هكاك بعزه. صافي اللي بغى يلعب في مثل هاد الاجواء هادي يديرها في بلادو، حنا صافي نمشيو نلعبو ونجيو بحالنا بخلاص. وياك هاد الصوص عاجباني بزاف، غير تشري الوالده، وكي جات في الوالده ما عندي ما ندير. ما تقلقش وليدي، طابل ديزامي عندهم كل شيء رخيص، بلا ما تقلق. ناخذ وحده. انت هاد كابل ليزامي ماشي طابل، هاد الكابل ديال ليزامي هذا ضحى بصوص على قدا، غتجمع له الدبان باب المحل على قبال باش يجيب هذا يدير له اشاره وامه. المحتوى ديالهم هو انه كدابز مع عروسه كدابز مع عكوسها، هو داخل الوسط ما عرفنا. طابل ليزامي صافي. الناس سيروا الكابل ليزامي، هرسوا داك الشرع عادي وندخلوا شي واحد اخر. كيجيوني شي اشهارات كيدير شي بنادم والله الا كيدير الضحك في راسو. عمرك؟ عمري 32 عام، 1992. 32 عام. فين ساكنة؟ يعني 30 عام قبل الميلاد ولا بعد الميلاد؟ واش كان فيها الويكاند ولا بلا ويكاند؟ انت كيفاش اختي؟ واش كنت كتحسبي السبت والحد ولا السيمانه كامله؟ ترى قال لك فين ساكنه، ماشي قال لك واش نعسي. نوضي لا نوضي. وفين ساكنة المصيبة؟ وقت لك قرسيف. قرسيف. قرسيف والعيشة بالسيف. واخا قرسيف. فايتة مزوجة؟ ايوا راه عندي 3 البنيتات. راجلك ميت؟ مات الله يرحمه. كيفاش مات؟ كان مريض ولا شنو؟ راه قالت لك لوستا انه راه هي اللي صفات عليه، هي اللي قالت ولصقتها في الصحافه. المهم ماشي مشكل. المهم عندها 3 البنيات وهي عندها 32 عام وبنتها عندها 23 عام كبيره. المهم فهمت التسطى، ماشي مشكل. كان مريض وقدامه الامانة امانته.
ثلاثه الوليدات عندك بنات ولا ولاد؟ لا بنيتات. الله يرحمه. امين يا ربي امين. انت اش كديري دابا في حياتك؟ ما كندير والو. ويلي على ما كديري والو، ويلي ماشي ديالك اختي اغريسيف، ماشي ديالك. نقول له كنصاحب تيك توك، يلا خرجت من الحبس باغا ندير الروينه والبلباله، شرحي له الامور كيفاش دايره. ويلي على ما كندير والو، قولي شنو اللي ما درتيش. اما الداير دايره اختي انسان. الله تنقول لكم على جهد عندكم، والله الا برافو ليكم. تخيل انسان يلا خارج من الحبس كيقول لهم انا تليفون ما عنديش، وكيقرا ميساجات من تليفون وكيجاوب من تليفون، والليل ونهار هو في التكباس كيقول لهم عاونوني. شي باش تولفها بارده راه مصيبه كحله. جالسه عاد جالسه شنو غندير؟ شحال دابا باش خرجتي من الحبس؟ خرجت نهار الخميس. نهار الخميس. شحال بقيتي في الحبس؟ عام. عام. او تا عام اش دايره باش بقيت ضربتي عام؟ اش درتي؟ ايوا خويا راه كتاب عليا شنو غندير؟ ويلتي عاطينك عام ديال الحبس، ياك ما قاتله طالعه عندي هنايا. لا ما قاتلاش، ولكن قالوا عليا الناس انا قتاله ودايره وفاعله، الصحافه كتبوا عليا داك الشيء، ولكن الحمد لله انا ما دايره حتى شي حاجه من داك الشيء. كنتي ضاربه عام د الحبس، اش درتي؟ ايوا قال لك كنعطي قدوه سيئه للمغاربه والتشهير، وداير لي اخلال بالحياء العام. دايرين ليها اخلاء بالحياء العام، ولكن هي حاشا ولله تكون كدير اخلاء بالحياء العام. هي قالت كانت كتلبس لينا عيش وميزدوني، كتطلع علينا تماكين وكتقول لهم انا فيا ما تلعز. وكانت هي الا بغى يهضر معايا وبغى يبوسني كيعطيني 2000 درهم، ما بالك الا بغى يديني هادشي. قالت لك ما كانتش مسكينه كدير الاخلاء بالحياء العام، هما اللي ظلموها. كفر بالله قالت لك لعنه الله على الكذاب. هي كنتي كتشطحي عريانه؟ لا ما كنتش كنشطح عريانه، كنت كنطلع بقميص النوم. ونكذب. كتقولها وكتفرنس وفرحانه بها، وكتقول لكم اخوتي خواتاتي هما اللي داروا لي الاخلاء بالحياء العام. هما هي كانت كتطلع لينا قالت لكم بقميص النوم، كتهلك بشويه عليها، كتقولها وهي مرتاحه. الفقي. ايوا راه داكشي اللي بغات الوقت، راه باش تعيش 3 البنيات ونتايا في ازمات وفي بزاف ديال الحوايج، راه دير المستحيل باش تعيش ولادك. واش كنتي كطلعي بكولون؟ لا ماشي بكولون، كنت كنلبس بحالي بحال الناس، غير الناس ما عرفتش علاش داروا عليا داك الحمله وما عرفتش. قلت لهم هي الوقت هي اللي بغات بحال هكاك باش نعيش 3 البنات، زعما هي ما عندهاش حتى في الخدمه، هي بغاتها بالبارودي. وقالت لك علاش كانت كتلبس بحال الناس. دابا على حنايا عندنا عيالاتنا كيطلعوا في تيك توك كيلبسوا قميص النوم كيما خليتيها نتيا، وعادي جدا، وداروا عليك حمله حيت طلعتي بقميص النوم وضحكتي وقلتي الوقت بغات هكا. راه قلت لكم هذه شي، راه اي واحد كيخرج عنده العوده السريعه في اقرب وقت. كيكونوا ساني كونطرا، هادو ملي كيكونوا خارجين كيقولوا تما كاين هذاك الشاف شومبر ديالو كل واحد فين جالس، ما كيقول له هاد البليصه الله يجازيك بخير يخليها ليا، راه غنمشي دغيا ما غنبومبيش وغنرجع. كيكونوا عارفين بانهم راجعين، كيخرجوا كيلقاو المؤونه مجموعه صافي، كيضربوا سويمينه كتبدا تحزق الامور، كيعاودوا يمشي تشدوا ثاني باش يخرجوا الدور الحركه والناس يهضروا عليهم ويدخلوا عمر. لا ماشي عمر مستر كفيتا بوكاسو، لا عمر يعني البينغا الموني. واش داكشي كنتي داكشي كان كيبان شفاف شويه ايوا. تي مبوكره في راسك. ايوا ما كنتش عارفه غيوقع ليا واسمحي لي وانت طالعه تتيا مريضه في انا راسك. ما كنتش عارفه السي الفقي.
واش ما كنتيش عارفه، ما كنتيش عارفه، وانت ما كتشوفيش راسك الله يرضي عليك. وانا كنت كنشوف الناس كلهم كيتعراو وكيقولوا كلام فاحش وصافي. ولكن دابا كل فورمتها، كل حالتها، كل شوتها، وانا راه كل زمقتها. فهمتي على كاين اللي زمقتها كتبان، كاين اللي لبست شي لبسه كتبان زمقتها. لا انا ما عنديش شي فورمانيت، راه غا تبعوني بالعين الحساد. باش كتعجبني راه خفاها منين تقالت، نخليك انت تهز الثقل، ماشي شي فورما عندي. لا هي هما اللي حاسديني. فين غادي عبد الرحيم، فين جاي عبد الرحيم، غير حاضيني. لا والله لا. برافو، انت اش كتقولك الانسان واخا انه تعتقل دوز حبيبيس خرج كيقولك عادي جدا، ما عندوش اهميه بالموضوع، صافي كيقولك الله يجعلها مغفره الذنوب وان شاء الله نجمعوا شي ذنوب جديده. هذه هي اللي عنده، ما عندوش قرابه المشكل. هذاك حاسدين يعني ما كاينش حتى 1% ديال الندم، ما كاينش، مع العلم بان عندها 3 عزبات، راه ماشي صغار، راه كبارين، راه حنا شفناهم منين تم الاعتقال ديالها. تجي تقول لي خويا فاميلي علاش ما هزاش منين تقالت؟ لان كاينين الكوارب منين تم الاعتقال ديالها هي، كاينين صحاب لطيفه بنت العاطفه بنت خالت لطيفه، الناس اعتناو بالوليدات، كيصيفطوا لهم المصروف ديالهم الامور، علاش هزا منين تقالت؟ اما كون ما كانوش كيعاونوا الناس غتخرج ندمانه، غتشوف ولادها تكرفصوا بزاف ديال الامور. ولكن كتشوف هي كانت في الحبس وناس كانوا كيعاونوا ولادها، ملي خرجات كانت عادي جدا، شكرا الناس اللي عاونوا ولادي، عادي بحال اللي مفروض عليهم. السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. صدق الله العظيم. معكم محمد أديب بلغازي، محافظ متاحف بلغازي وباحث التراث الإثنوغرافي المغربي، والمعروف عند العامة بأخير تمان ولا مول الشابو إلى آخره. فاليوم خرجت بطلب من الأصدقاء والعديد من الاتصالات اللي جاوني من العائلة ومن الناس اللي تنعرف وما تنعرفش، اللي كيتساءلوا على شنو واقع وشنو كاين وواش هادشي اللي كيتروج في المواقع وفي هذا. يعني اليوم خرجت باش نوضح لكم العديد من المسائل، حتى تكون عندكم واحد واحد لا كومباريزون، ولا يكون عندكم واحد جوج ديال لي فيرسيون، وتحاولوا نتوما يا بيديكم تحكموا وتقارنوا وتقولوا شنو خصو يدار، بحكم انه هذا الموضوع اليوم ما بقاش موضوع عائلي ولا موضوع رأي عام. ايوا سيادنا اللي ما فاهمش نفهمكم وبعجاله. خرجت واحد السيده وواحد السيد اللي كنت حطيتكم في فيديو عبر القناه الرسميه، اللي كانت تحدثت على هاد السيد هذا وقالت بانه راه تم النصب عليهم وعلى العائله ديالهم بالورث بالاسم ديال بلغازي وبزاف ديال الامور، لدرجه انهم خلاو يخرج للعلن بهذا الفيديو، واللي غنسمعوا كيفاش الامور. لان الناس اللي خرجوا قالك بانه راه نصب علينا في الوارث في الاسم ديال بلغازي، بزاف ديال الامور اللي تطرقوا لها. ولكن سمعنا من الجهه الاخرى، نسمعوا من هذه الجهه هذه ونعرفوا كيفاش تمت العمليه بنجاح. يعني كلكم خصكم تعرفوا الحيتيات ديالو. فاليوم جيت ندق ناقوس الخطر لالارم، وخصكم كلكم تبارطاجيو هذا الفيديو وتبلغوا بها الا كنتم مغاربه احرار وبغيتوا ان هذا الشيء اللي غادي نقول لكم دابا ما يضيعش ويتصان، واللي هو التراث اللامادي ديالنا المغربي. فاولا متحف بلغازي اللي في بوقناد، اللي هو يعتبر اول متحف خاص بافريقيا، واللي تم الافتتاح ديالو في 1996 تحت الرئاسه الفعليه صاحبه السمو الملكي الاميره لامريم. ولانكس ديالو متحف بلغازي، متحف رياض بلغازي اللي كاين في فاس. فهاد المتحفين اليوم مهددين بالبيع في المزاد العلني، وكذا يعني تشتيت التحف الموجوده بداخلها، بحكم انه كاين صعوبه في القسمه ديال هاد التحف، بحكم انها تحف تمثل التراث اللامادي، فصعيب التقييم ديال ديك التحف وصعيب انها تبارطاجا.
كذلك بأن التحف هذه فهي تحف تجمعات لمدة 4 أجيال أبا عن جد، حتى الوالد ديالي اللي كملها وعززها ودارها في متحف وفتحوا للعموم. فهاد المجموعة هذه الزمن ما غاديش يعاود يحيينا عبد الإله محمد عبد الإله بالغازي ويعاود يجمع التحف. فإلى اليوم تشتتات ومشات، فمشات دعنا حنا كمغاربة كلنا في هاد التحف. راه ماشي أنا اليوم كنهضر معكم بقلبي باش نحيد عليه هاد الحمل اللي على رقبتي لمدة 5 سنوات من توفى الوالد رحمه الله. يعني الإخوان القضية أكبر بكثير من داكشي اللي كنا شفناه. يعني القضية فيها ورثة، فيها الأمور غتدخل المزاد العلني. يعني كنعرفوا بأن الإنسان اللي كيكون كيجمع بعد التحف كيما بغا يكون، راه ماشي بالساهل عليه أنه باش يجمعهم. كل واحد وكيفاش مولوع. كاينين الناس اللي مولوعين بجمع الأوسمة، كاين الناس اللي مولوعين بجمع بكل واحد وشنو. يعني راه باش تجمع واحد، راه كاينين الناس اللي كيمشيو من بلاد لبلاد على قبال يجيبوا واحد القطعه باش يكمل داكشي اللي عنده، وتجي بين ليله وضحاها ان داكشي غيتباع في المزاد العالمي. راه ماشي بالسهوله. الاخوان داكشي راه كيكون صعيب. راه عرفتي شنو هي تباع في المزاد العالمي؟ يعني راه هرس دك. المعرفة ديال الوالد رحمه الله خصها تحافظ. حفظنا من عنده ما تيسر ودونا ما تيسر، وتنحاولوا اليوم نبلغوا به باش ما توقفش علينا حنا الجيل الخامس واللي كنمثلوا اليوم قدامكم، رغم هاد العراقيل اللي واقعين يعني في المواقع الى غيره من ذلك. فالحاجه الثانيه المتحف، تنهضروا على بعض التحف اللي ما عندها حتى شي قيمه. عندنا تحف لا تساوم ولا يمكن يعني تقييمها بتاتا لانها منها وحده ولا ما كايناش كاع. فكنهضروا على اصغر مصحف بالعالم اللي هو بين التحف اللي مميزه في المتحف في المغرب. مصحف مكتوب على براس ليبرا، فيه يعني 60 حزب لا مثيل له. من مور الوفاة ديال الوالد توصلنا بواحد العروض مغرية جدا باش يتباع، وكانت انا هو العرقلة باش ما يتباعش وباش ما يتنابش وما يخرجش خارج الوطن، لحقاش بعض المرات الفلوس ما كتشريش اي حاجة. فعلا اخوان راه كاين شي حوايج اللي كتبان لك انت لا علاقه، ولكن كتبان لواحد اخر لا علاقه، ولكن بالنسبه لك انت كصاحب هذيك راه ما كتقدرش عندك الثمن. كيجي 1% اللي كيقدر هذيك التحفه اللي عندك، وشحال ما عطاك كتقول انا ما بغيتش نبيعها لانها شي حاجه اللي كتعني لي بزاف. في عيني واحد اخر كتبان حتى شي حاجه، ولكن في عينك انت راه ما كتقدر حتى بثمن. يقدر واحد اخر اللي تعطاه باطل ما بغيش يشدها، يعني فابور، ولكن تقدر ان واحد اخر يعطيها اللي قدامه اللي من موراه باش ياخذها، وانت ما كتبغيش تلقى هذيك الحاجه لانها كتعتبر عندك شي حاجه اللي كبيره بزاف. ما كتشريش التاريخ ديالنا وما كتجيش تشري لك شنو ما كان. عندنا مثلا عربة هداها لويس الرابع عشر للسلطان مولاي اسماعيل في القرن 17. يعني تنشوفوا امور كي غادي دير تساومها لمن شكون اللي غادي يدير لها التقييم، شكون هما هاد الكفؤات، ما كايناش. عندنا الاسطرلاب اللي صنع الوالد من بين اكبر الانجازات الاواخر اللي دار في حياته، اكبر اسطرلاب في العالم اللي كنت انا وياه تنحاولوا نسجلوه في كتاب جينيس الارقام القياسيه. فهاد الامور هادو غير شويه من بزاف. بيضات ديناصور اللي عندها ملايين السنين، مستحثات الكسوه ديال مولاي ادريس كامله والى اخره من التحف القيمه اللي زاروها العديد من المدارس. الى ما بغيتش ما قلتش الاغلب، يعني العدد الكبير من المدارس كانوا تيجيو للمتاحف ديالنا وكيزوروهم وتيدخلوا لهم وكيدخلوا الزيارات ديالهم في النطاق البيداغوجي الى اخره. ثالث مشكل كاين هو انه تعرضنا لسرقه. وهاد القضيه ديال السرقه هي اللي كان نهضروا على هذوك الناس اللي هما من العائله ديالو، واللي قالوا بانه راه هاد السيد واخد الاسم ديالهم اللي النصب والاحتيال وبزاف ديال الامور اللي احنا ما غنعرفوش شنو كاين. قلت لكم الانسان ما يسمعش من جهه وحده، بل يسمع من جميع الجهات باش يفهم، لان كاين واحد الفئه كبيره اللي كتبع العاطفه. تقدر تسمع الاخرين تعاطف معاهم، تسمع هذا تعاطف معاه، وكل واحد
كيتعاطف مع اللي بغى وما كيعرفش الصح من الغلط. مباشرة بعد وفاة الوالد، يعني مدة كان العساس اللي هو كان ولد الدار مدة سنوات، يعني واحد 15 ولا 16 سنة هو ولد الدار. ف من مور مدة ما توفى الوالد في ظروف زيارة مولوية، كان ضروري تلقى بعض التحف ما كايناش في الأماكن ديالنا. ملي رجعنا لكاميرات المراقبة لأن داخل وخارج المتحف تفاجأنا بأنه السيد تيدخل وتيخرج، وهذا فهاد التحف فين مشاو ظروف غامضة ما لم يقر إلى من يبيعهم ومن اشتراهم، وصافي القضية دازت بحال هكاك، دوز واحد المدة وخرج، ولكن في نهاية التحف الله أعلم. اليوم ما غاديش نسمح بهاد الأمور تعاود توقع، لحقاش لا ثقة. واليوم إلا أنا خايب في ليماج في الصورة فخايب، خذوني خايب، خذوني ما مزيانش ما نسواش، ولكن التحف ديال دار بلغازي خصها تحافظ وتصان. أكيد بأنه لا يجبر أحد الورثة في البقاء على الشياع، هذا قانون واضح. المهم الاخوان، الله يدير شي سويت الخير، لان اخوان هادشي راه صعيب وصعيب ديال بصح ماشي بالسهل. يعني راه مشاكل ملي كتكون بين الورثه، واكثريه ملي كتكون شي حوايج اللي هي ثمينه وكيوليو عليها نزاعات، وقضيه كتدخل المزاد العلني كتولي هضره اخرى. كيولي الانسان اللي كيعني له بزاف داكشي هو اللي كيولي مقصر، مع العلم بانه وريث شرعي حتى هو عنده حق في داكشي. لو استطاع انه يقدر ياخد داكشي ويدفع الثمن ديالو عكس انه يتباع في المزاد العلني، لو كانت الامور تحلت بسهوله. ولكن الامور اكبر من هذا بكثير، لان قال لك حاجه واحده من داكشي اللي بزاف تعطوا فيها اثمنه مبالغه فيها باش تغادر التراب الوطني. هو ما بغاش بزاف ديال الحوايج، تشوف تزعيا ما غتعرفش وما غتحسش داكشي اللي كيحسوه ديك الناس. الله يسهل على كل واحد. المهم وصلنا مع ديك الوحدة الليل، انا داخله لداك الفيلاج كيبان ليا خاوي، تخيلي الشواط خاويين، كلشي ساد. عرفتي بحال داخله دوك الفيلاجات اللي ديال المغرب، يعني الا دخلتي في نص الليل بحال كدايا كوميم. بعدا لي فيلاج هنايا كيكونوا بواو، مي هنايا ما كاينش طفل. فهمت بحال دخلتي اكدز ولا شي سميه بحال هكا، دوك المدن الصغار كتدخلي كتلقاي كلشي ناعس مع السبعه اصلا. هانت لي غير داكشي بصح. ايوا انا ما كيبان لي حد، قلت ليه شنو هاد البلاصه هادي؟ قال لي هادي راه محافظه. قلت ليه علاش ما قلتش راه ساكن هنايا؟ قال لي انا قلت لك بس انا نقول لك يعني انا لا ما خصكيش تقولي السميه حيت دغيا يطلعوك. لا مدينه غير مدينه قال لي انا قلت لك الرياض لان نجي. قلت لي انت قلت لي الرياض، دونك انايا فاش دخلت اليوتيوب ودخلت كنقلب باش نشوف هاد المدينه هادي اللي انا غادي نمشي ليها، كتبان لي ماشي هادشي اللي كنشوف انا قدامي دابا. سيدنا كما كتعقلوا في حلقه سابقه اننا طرقنا هذا الموضوع ديال مايا وختنا اللي طلعت معاها واللي غتصدموا في القصه ديالها. اللي ما متبعش واللي ما فاهمش علاش كنهضر غيرجع لاول كومونتير، غيلقى البدايه ديال الحلقه شنو قلت لكم فيها وشنو تحط فيها والحيتيات. ودابا غنمشيو نكملوا الحلقه باش نفهموا ونشوفوا الامور كيفاش دايره. هو دائما كتكون الامور خارجه على السيطره. سي الله يكون لك في العوان. انا تخيلت هاد لا سيتوياسيون تاع عروسه باقا فرحانه وزعما دايره العمره مع قريش، تمي غادا في بيست، غادا في فيلاج خاوي. يا اختي والله حتى شجاعات ما عرفت كيفاش. هذه الصدمه الاولى هذه، يلا قلنا بسم الله. المهم قال لك صاحبي الركراكيه تزوجتي بالكفيل. ورا بصح بلاتي راه معلومه اصلا في ذاك الوقت راه كان فاش كيتزوج اي مواطن هذه معلومه باش يكونوا بعدا البنات فراسهم. راه اي وحده كتزوج السعودي راه هو اللي كيكون كافلها في اي حاجه، يعني في اي لحظه هو تصريح منه، يعني في اي لحظه تطلع عليه الدم تمشي في حالك بوالو. لا هذاك اول. دابا تغير النظام. انا كنعطيكم قبل يعني انا في ديك الوقيته حاطين لي حتى الاقامه الكفيل مولاك نقطه جوج نقاط زوجة فلان. عرفتي لي كومونتير وحاطين لي عاوتاني واحد الطاقيه تزوجتي بالفراقشيه. شوفي نزيدك عاوتاني كاتبين لي واحد لابارتي في الكارت سيجور لا يصرح له بالعمل، ما عندكش الحق تخدمي. يلا
يعني بقيت واحد الصباط. هذه اصلا ما كانش في خباري وبغيت باش نقولها للبنات. شكرا بزاف على هذه المعلومات القيمه. انا علاش قلت باغا نطلع معاك باش نعطي شي توضيحات اللي ما صعيب. ما انا شخصيا ما شفت حتى شي وحده كتهضر. هذا مشكل من بين بزاف ديال المشاكل اللي كاينين حاليا، واللي بزاف ديال الناس كي تهز القلب كتسكت. يعني ولو انها يكونوا طالعين وهادشي ما عنديش معاه ديال هاد ما يعني اغلبيه ديال الحوايج اللي كيطلعوا كذوب، ولكن ان الانسان راه بزاف ديال المغربيات اللي كيتزوجوا خليجيين وبزاف ديال الامور وكذا وهادي وما كيبغيوش يوضحوا شنو كاين وكيخليو واحد اخر تهز القالب، وعادي جدا. ملي كتجي كتقول له دابا هاد خونا هذا الحولي اللي قدامك الا حيدنا له الفلوس تقدري تزوجي بيه، تقول لك لا واش دخل عليك بالله، شوف مقارنه هذا بولد بلادي. هذا كيبان لها المقارنه ملي كتوصل الامور الماديات. اما ملي كتكون في الماديات تقول لك ما يكون كيما بغى يكون، ما عنديش مشكل، كتقول لك هذيك القضيه ديال الراجل كيعيبوه يجيبو. اما هذه وهذه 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 لا، تقدر تقبل على راسها زوجه ثانيه وثالثه ورابعه وخامسه مقابل المال. لهذا اللي باع راسو بالرخا ما يتسناش واحد اخر يشري بالغلا. اغلب البنات كيتزوجوا كيجيو هنا كيبقاو باكين غير بالفحال. زوجي شرالي، زوجي سوى لي، ما كيعطيوش داك الجانب المظلم اللي كيعيشوا. كيبقاو غير يصوروا شرا ليا دار، شرا ليا الطوموبيل، شرا ليا دبوبات، شرا ليا، ولكن مورا هاد الشراوات اشنو كاين؟ وكاع نقول لكم واحد الحاجه عاوتاني، 80% اللي كيصوروا شرا ليا راه داكشي كله كذوب. من بعد انا فاش تعرفت على بنات ديجا كنت كنتابعهم في السناب وكنت كنشوف داكشي كنقول واو عرفتي ما شاء الله الله يرزقهم. هذا في الاخر كنلقى داكشي كله كذوب. كنلقى اصلا ديجا هي مزوجه وطاري لها مشكل ومخليها راجلها في شي قنت وهي كتصاحب مع دراري اخرين، هما اللي كيجيبوا لها دوك لي كادو وكتصور ديك لي كادو على اساس انه راه راجلها هو اللي جايب لها هادشي. داكور شكرا على التوضيح ديالك. المهم بديتي كتقلبي قلتي لي حنا ما تفاهمناش على الدوار حيت حكا راه محسوب على الرياض، ولكن راه بيناتهم 3 السوايع. دخلتي للدار لقيتي بنادم لقيتهم كيتسناوك لقيتيهم ناعسين، اش لقيتي؟ لا دار هو بوحدو. بوحدو داكوغ يسحب لي الدار. ايوا سيادنا نجي نمشيو نشوفوا واحد الطامه وواحد المصيبه كبرى. شو الانسان فين وصلت به الحياه للبوس. تعقلوا على اللايف اللي كانت دارته ساره السعديه واللي قالت فيه بانه شي واحد كتب لها في كومونتير قال لها بشحال الباس، وباها جالس حداها امها جالسه حداها وكتقولها بالجد وعيطات لباها غتسولو شنو هي المعنى ديال شحال الباس. حتى الناس اللي كيكتبوا في كومونتير واش من نيتك غتسولي باك وهي تقول له لا صافي والو، ومع العلم بان با راس مع مراره وتكرار كتقولها. اليوم قالت لك باها حصل عندها قرعه ديال البيره في الثلاجه، البيره والويسكي قالوا فين في شعبان. بابا قال لك لقى قرعه الشراب عندي في الثلاجه، خرج بلوكاني من كلشي، من تليفون، من تليفون ماما، من لي زابيل، من كلشي بلوكاني. بابا انا عارفه هذا الفيديو غادي يوصلك. هذا بابا انا مستحيل ندخل الشراب لداري، هذيك القرعه اللي لقيتي والله ما شراب. انا غنوريها للناس دابا وغيقولوا لك في الكومونتيرات واش الشراب وهو مكتوبه فيه الشراب. الدريات دخلت عليكم بالله واش هذا شراب؟ انا ما عمرنيش اقسم بايات الرحمن عمر الشراب جا في فمي ولا شربته ولا دقته ولا شفت حتى كيديروا لي جلست حتى في المجمع ديالو. وانا الا كنت كذابه هو الكاذبين على الله نعلوني في الكومونتيرات. الا عمر شي واحد شافني في دوك البلايص ولا نعلوني في الكومونتيرات تقول لي شفناك صار انت كذابه. ها هي البنات هذه كتباع عند انا دايره التكميم والمعده ديالي صغيره كناكل غير شويه، هذه خديتها باش المعده ديالي توسع. شفت كلشي كيشربها وكلشي كيشربها وبا قال لك ريحه الشراب. لقى وحده معلوله هرسه ودار لي الشوها وخرج وبلوكاني من كلشي. بابا انت هما اللي كانوا الشراب غيقولوا لك في الكومونتيرات. ها هي الدريات شنو هي هذه؟ واش هذه حلال ولا حرام ولا دخلت الحرام لداري؟ واش هذه تسميت انا دخلت الحرام لداري؟ قولوا لي البنات في الكومونتيرات. كيف ما انا كنوقف معاكم وكتسولوني على اي حاجه كنجاوبكم حتى نتوما بغيتكم تقولوا لي غير الحقيقه واش هذه شراب. زعما عمي جا وكبر وتزوج وولدك وولدتي الولد الاول والثاني والثالث ما غيعرفش يفرق بين عصير وشراب. راه كيما خلاو قال لك كي سبيسيال كلمه زهر ياك الزاج خضر، يعني كلشي خضر. راه هي هادي. ورينا القرعه اللي شاف عمي بركه من المسالات. ورينا حنا شنو تجي دوخيه. انا مدرسه راه بنادم كيدوز هي باش ما يجيش يدوزها عليه ولدو، وجيت هي بنتو تقول لك لا كذا با رانا دار لي وفعل لي هذا عصير. كنت ديك الساعه تحليلو تقول لك عمي ذوق.
ولكن لقيتي الكوالب ماشي مشكل.